السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. لو أنت عندك ملف إكسل زي دوت وعامل عليه حماية بباسورد للشيتات الموجودة فيه وجيت بعد فترة نسيت الباسورد دوت، إزاي تقدر تفك الباسورد أو تفك الحماية على الملف دوت؟ هو ده هيبقى موضوع حلقتنا النهاردة. وتعالى الأول نشوف الملف. هنفتح الملف كده. ده الملف بتاعي فيه عبارة عن 3 شيتات. أول شيت بيانات الموظفين، تاني شيت الترقيات، تالت شيت رصيد الأجازات. طيب أنا في الشيتات ديت أنا عامل حماية في أول شيت بيانات الموظفين، بحيث إن أي حد يجي يعدل على أي بيان يطلع له رسالة يقول له إن الشيت ده محمي بباسورد. والشيت التاني بتاع الترقيات ده طبعا مفيهوش حماية، لو أنا حبيت أعدل على أي بيان هيعدل معايا وهيسمع معايا عادي. والشيت التالت رصيد الأجازات ده برضو أنا لو حبيت أعدل على أي بيان هيطلع لي رسالة يقول لي لازم تفك الحماية الأول. يبقى أنا دلوقتي في الملف بتاعي دوت عامل شيتين فيهم حماية، والشيت التالت دوت مفيهوش حماية. طيب عشان أفك الحماية زي ما احنا كلنا عارفين بنيجي ندوس هنا كليك يمين على الشيت وندوس ان بروتكت شيت ونبتدي نحط الباسورد. طيب أنا جيت أحط الباسورد ودوست أوكي، طلع الباسورد غلط وانا ناسي الباسورد ايه. طيب ازاي اقدر افك الباسورد دوت بطريقه سهله جدا وبدون برامج وبدون اكواد VPA؟ طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ اول حاجه هنعملها هنا في الشيت لازم نعرف اسم الشيت اللي عليه حمايه ايه. انا هنا عندي 3 شيتات اهوت. الشيت اللي في بيانات الموظفين ده فيه حمايه، شيت الترقيات ما فيهوش حمايه، شيت رصيد الاجازات فيه حمايه. بس انا عايز اعرف شيت اللي هو اسمه بيانات الموظفين دوت الشيت ده رقمه كام. هو اسمه بيانات الموظفين بس انا مش عارف هو الشيت رقمه كام، فانا لازم اعرف الاول الشيت اللي عليه حمايه ده رقمه كام، شيت 1 ولا 2 ولا 3 في الترتيب دوت. ممكن اكون انا معدل جايب الشيت ده هنا كده او جايب الشيت ده كده هنا، فانا لازم انا ابقى عارف الاول ارقام الشيتات ديت. طب اعرف ارقام الشيتات ازاي وانا مغير اسمائهم؟ طيب هو في طريقه. هنعمل ايه؟ هنخش هنا من قائمه ديفلوبر وهنخش على الفيجوال بيزك وهتلاقي اسماء الشيتات موجوده عندك ايه. انا عامل دلوقتي حمايه على شيت بيانات الموظفين، هتلاقي بيانات الموظفين بين قوسين هنا وجنبه على طول رقم الشيت، هتلاقي شيت رقم 1 شيت 1، وهتلاقي برضو رصيد الاجازات اهوت هتلاقي شيت 3. يبقى انا دلوقتي عرفت ارقام الشيتات المحميه، شيت 1 وشيت 3. طيب نقفل دي كده. خلاص انا كده عرفت ايه ارقام الشيتات. هنعمل ايه بعد كده؟ تعالى نقفل الملف دوت. ادي الملف بتاعي في شيتين محميين، شيت 1 وشيت 3. طيب اول خطوه هعملها لازما اظهر الامتداد بتاع الشيت دوت. طيب نظهر الامتداد بتاع الشيت ازاي؟ هنيجي هنا من فوق كده من قائمه فيو وهنيجي على شو ونختار فايل نيم اكستنشن، هنعلم عليه هنلاقي الامتداد بتاع الملف ظهر اهو XLSX. طيب طبعا اظهار الامتداد دوت بيختلف ايه من ويندوز لويندوز، بس هي بتبقى ايه نفس الطريقه، بس هتلاقي الشكل هو ايه اللي مختلف شويه. يعني في ويندوز 10 مثلا هتلاقي الاكستنشن ديت عباره عن مربعات، هنا انت بتتعلم على المربع. في اي ويندوز تاني هتلاقي بس الشكل مختلف، بس هي بتبقى نفس الطريقه يعني. طب انا دلوقتي خلاص ظهرت الامتداد بتاع الملف. هنعمل ايه في الامتداد دوت؟ هنيجي كده هنعمل رينيم. مجرد ان انا اغير الامتداد دوت، هنغير الامتداد ده لايه؟ هنخليه هنمسح كده الامتداد دوت XLSX، هنمسحه وهنحط الامتداد ZIB وهندوس انتر. هيطلع لنا رسالة تأكيد هيقول لي Are you sure you want to change it؟ هنقول له yes. طبعا هو غير لنا الامتداد زي ما انتوا شايفين كده. طيب هعمل ايه بعد كده؟ هنيجي نفتح الملف ده كده. بعد ما نفتح الملف هنيجي يطلع لي قائمة هنا هنختار منها XL، هنسيب الكلام ده كله وهنيجي على ال XL، هو ده اللي يهمنا في الملف. بعد كده هندوس عليه دبل كليك. بعد ما ندوس عليه دبل كليك هيطلع لنا برضو قائمة تانية كده هنختار منها الورك شيت وهندوس عليها دبل كليك.
هيطلع عندنا الشيتات اللي موجودة جوه الملف بتاعنا. هنلاقي هنا اهو شيت 1 وشيت 2 وشيت 3. طيب انا دلوقتي الحماية كانت موجودة على انهي شيت؟ كانت موجودة على شيت 1 وشيت 3. طيب انا هاخد شيت 1 ده كده هسحبه اطلعه بره خالص كده، هنحطه بره كده هنا هيظهر معانا هنا اهو. طيب وهاجي برضو على شيت 3 هاخده كده واسحبه اطلعه بره هيظهر معايا هنا. وهاجي كده في الملف هنمسح هنا شيت 3 هندلته خالص هنعمل له ديليت. وهنعمل ديليت لشيت 1 برضو. طيب يبقى احنا شيت 1 وشيت 3 احنا طلعناهم بره البرنامج دوت. هنيجي كده نقفل ننزل بدي كده ادي الشيتات اهيت. هنعمل ايه في الشيتات ديت؟ هنيجي كده على الشيت الاولاني دوت عشان نفك الحمايه بتاعته هندوس عليه كليك يمين وبعد كده هنعمل اوبن ويز وهنفتحه عن طريق النوت باد. نضغط كده على النوت باد هيظهر معانا بالشكل دوت. طبعا حاجات غريبه كده تظهر معاك. كل اللي هنعمله هنقف كده جواه وبعد كده من الكيبورد هندوس على كنترول اف عشان يطلع لنا شاشه البحث ديت. هنبحث عن كلمه بروتكشن. يبقى هنكتب هنا كلمه بروتكشن وهنعمل عليها بحث. هتظهر معانا كلمة بروتكشن دي. هنعمل ايه في الكلمة ديت؟ خلينا كده نكبر الصفحة كده ادي كلمة بروتكشن اهيت. طيب هنلاقي قبلها في كلمة شيت وفي العلامة اللي هي اكبر من او اصغر من العلامة ديت. هنيجي من اول العلامة دي كده هنبتدي نعلم كده بالماوس ونبتدي نمشي لغاية ما نلاقي القوس دوت اتقفل معانا. عايزين بقى نركز كده ايه نفضل نازلين وباصين لغاية ما نلاقي القوس اهو اخره اهوت اهو. الجزء ده كله ادي بدايته اللي هو علامة القوس اللي عاملة زي الاصغر من ديت وجواه الحماية بتاعتنا وفي الاخر بيقفل القوس بتاعنا. طب يبقى هو ده الجزء اللي الخاص اللي احنا عايزينه. ده الجزء اللي فيه الحماية بتاعتنا. طيب هنعمل ايه؟ طبعا لازم تبقوا مركزين جدا في الموضوع دوت لان انت لو خدت حرف زيادة قبل القوس دوت او حرف زيادة بعد القوس دوت الملف هيضرب معاك. فانا كل اللي محتاجه اول ما نبقى اعمل بحث عن بروتكشن هنيجي على الكلمة اللي قبله او السهم اللي قبله او القوس اللي قبله هنبتدي ناخده ونظلله لغاية لو فضلت ماشي كده مش هتلاقي اي اقواس خالص. اول قوس هيقابلك اهو في اول قوس اهوت. يبقى احنا كنا واخدين ده كده غلط. يبقى هنيجي ناخده ايه من هنا كده لا والله ده في تاني اهوت في قوس تاني اهوت. عشان كده بقول لكم ايه لازم ايه نركز مفيش اي اقواس تاني. يبقى هو الجزء ده بس اللي احنا ايه محتاجينه. مش عارف كده في هنكبر كده زوم ان تعال نكبر كده شوية عشان تبقى ايه واضحة معانا. احاول اكبرها لكم تاني. تمام. بصوا يا جماعة انا دلوقتي عملت ايه بروتكشن. بنعمل كده كنترول اف هنبحث عن كلمة بروتكشن هتظهر لنا الكلمة هنا اهيت. طيب بعد كده بعمل ايه؟ باجي هنا على القوس اللي قبلها ده على طول اللي قبل شي بروتكشن هناخدها كده ونبتدي نمشي لحد ما يقابلنا القوس ده يتقفل. لحد ما القوس ده يتقفل هنيجي كده اهوت يعني ماشي اهوت مفيش اي اقواس قبلنا لغاية دلوقتي. اول قوس مقفول هيقابلني نعمل ايه؟ نقفل اهو.
يبقى الجزء ده كله هو اللي خاص بالحماية بتاعة الملف. بداية القوس اهيت ونهاية القوس اهوت، مفيش في النص كده خالص اي اقواس تاني. يبقى هو ده الجزء اللي انا عايزه. طيب هنعمل ايه في الجزء دوت؟ هندلته، هنعمل له ديليت كده. خلاص احنا مسحناه. وبعد كده هحفظ الملف، هنيجي كده نقفل وهنعمل له سيف. خلاص احنا حفظنا الملف الاولاني دوت. بنفس الطريقة هنعمل الملف التاني، هنعمل كليك يمين وهنعمل اوبن ويز وهنختار نوت باد، هيظهر معانا بالشكل دوت. بالكيبورد هندوس على كنترول اف وهنلاقي كلمة بروتكشن اهيت وهنستعلم عليها، هنعمل بحث هتظهر معانا اهيت. كل اللي هعمله هنيجي هنا، طبعا نكبر كده الفونت شوية عشان نشوف، نعمل زوم ان، كبرها شوية كمان. ادي كلمة بروتكشن. هاجي كده على القوس اللي قبلها من اول شيت بروتكشن وابتدي بقى ماشي كده بالماوس لحد ما يقابلني القوس المقفول بتاعه. هنلاقي القوس لحد هنا، ونراجع برضو مع بعض كده، نمشي كده واحدة واحدة عشان لو في اي اقواس مقفولة تاني. يبقى هو دوت اول قوس مقفول يقابلني. طب يبقى هو ده الجزء اللي انا محتاجه. الجزء ده هنعمل له ديليت وبعد كده هنقفل الملف ونحفظه. يبقى انا كده ايه، مسحت الحماية عن الملفين دول. طيب بعد كده هعمل ايه؟ هنفتح الملف بتاعنا اللي احنا كنا فاتحينه واخدين منه الشيتات، وهنرجع الشيتات دي تاني مكانها. هنيجي كده ناخد الشيت ده كده الاولاني هنرجعه هنا وهندوس اوكي، وهناخد الشيت التالت دوت هنرجعه برضو تاني هنا كده وهندوس اوكي. وبعد كده هنيجي نقفل الملف دوت ونمسح دول كده، خلاص احنا مش محتاجينهم تاني. وهنيجي على الملف بتاعنا دوت هغير الامتداد تاني بتاعه، هنرجعه لصيغة الاكسل. هنغير نمسح الزد اي بي ديت وهنعمل XLSX وهندوس انتر. هيقول لي are you sure you want to change it؟ هنقول له yes. هو كده رجع لي الملف تاني لوضعه الاصلي. طب تعالى نفتح كده الملف. احنا كان في حماية على الشيت بتاع بيانات الموظفين. لو انا جيت حبيت اعدل دلوقتي هنلاقي مفيش اي حماية، الحماية اتفكت اهيت وبيسمع معايا عادي. ولو جيت مسحت اهوت بيسمع معايا. الاول كان في حماية وكان بيمنع ان انا اعدل على اي بيان. طب نخش على الشيت بتاع رصيد الاجازات برضو. لو انا جيت غيرت هنا اهوت اي بيان هنلاقيه بيسمع معانا عادي، ولو مسحت هيمسح معايا عادي. يبقى احنا كده قدرنا نفك الحماية بطريقة سهلة جدا وبسيطة. هي كل اللي محتاجة بس ان هي تركيز عشان ناخد الجزء بس الخاص بالحماية ونمسحه من الملف نفسه. هو ده كان موضوع حلقتنا النهاردة، ازاي نفك حماية عن اي شيت محمي بباسورد. اتمنى تكون حلقة النهاردة عجبتكم. يا ريت ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لاول مرة يعمل اشتراك في القناة، وانتظروني في الحلقة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.